يا ساتر بركة يتمير فنكل إيري ميديا الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة سلام تغطاتلتي مروات فنكل إيرميدا إكسرا كمي تمسيو كامبالاي غواندا كابدر كبستيدنا عزوز سلامتنا نابغ ميبتا نلو محاموس حادو قنبت زبالكو بواناون أقدس انجيناتات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تغطاتلتنا بتي كدهمين ريا قداس زعبا مس انفلم منغستي إرترا مس مدايت عنا تتحيزو عبيت عواتات إنا مزقبايو زركب زلو دحرنات انت أبزل عمتات منغستي إرترا أب إرترانا نزنبرو هاسيت المدتات نموغادوم حيال غوسغواساتن تعرتاتن أستمهرو زقبرو قداي انت دانيرو مقين شاب قوالن ستيتي أب إرترانا مولو بمولو دون موبال إنيرو منغستي إرترا سالاز قبرو حيال تعرتاتن غوسغواساتن كابتات نتات هاجركا مغين شاب قالن ستيتي اب إرترانا دارغا تاريخ زقون اللوان بتحنا نركب لنا بلمدي قصاتاتو كم عينت نجر كابت حبرة سبكت الين دوكتور بلون حيال استمرون غوسغواساتن صعبنتن يزحتت منغستي إرتراخا نز غداي بدقيقن بوعتون بمحاز سالاز قبرو حيال تعرتات أبز قداي عبيت عوتات أمزجيبو يركبالو يونيسيف إيرترا مز قداي تتحيزو لومي أبجت أتو إكس ويكا تويتر أبجت فروحات ترتحوف نوزبا بريق كام مغين شاب قوالن سيتي مولو بمولو اتن الزبا نتأخم تخونه أواجي كمز أواجن نتو قداي زملكتكا حادث انبل كمز دالونيو حبريتاتات زرقحو زركب زلو ننو الزبا بريق سلت جمزقبو عبيت عوتات بزا أقاطامي كينا مسجنون فوتو نزي هاسايز نبر المدي أمو قادو حبرة سب أكلات منغستي مشاركت أكلات نزاكادو حيال تعرتاتن غوسغوساتن أستمرونون كمسغونو يقبوميو يونيسيف مسكم زغداي تتحيزو إرترا هاجرنا تمزغوم زلا عبيت عوتات أبغصاتو كسفر كتر انكلخا إذا تمزجيبو زركب زلا عوتات قليل كم زي كون ترايخا كتردا ادخل يونيسيف كم مشاركتي منغستي إرترا متن مس مرايت عنا تتحيزو أب إرترانا عبيت سراحات الناس سلاسل زركب زلو إذا هاساين قودا أنزقون لمدي مقين شاب قوالن ستيتي أب إرترانا أب زحج إوان لعلتيس عميتاويت دويليو زركب زلو قرب وعزي تريفنا زركب زلو إرترا هاجرنا ملو بملو مقين شاب قوالن ستيتي أب ملا هاجر دو زبلت هاجر كتكون قرب سقومتات يتريفوا زركب زلو مسمرايت عنا تتحيزو شوتوتات مليون من خطوة إرترا هاجرنا كاب هاجرات أفريقيا أب كلمة تسريعة قسقاساتا تكايد زل هاجريا سلازي إذا تمزجيبو زركب زل عوتاتن يونيسيف زرقحو زركب زل حبريتا نعناني إرتراويان بفلايكا نمدايت عنا إرترا عبيت عوتاتن قسقاساتن كويني زركب كبرى تغطاتلتي نابتي كال اينور يزعبامس نسجر بوغن كل العفار نايتيبيا عبيت معبالتات انا تخستو يركبلو ابز حلف معلتات حلف تصتا نايتا كل الزنبره مسميتن عسران زاخلو سراويتو ناوشت إرترا كم زسلمن ايدو كم زهبن حبريتاتات وجينيرو دحيرو كم زتحبرن كم زتقلتنون ازناب إرترا ايدو زهب بعد سلطان اوشت كل العفار نايتيبيا أنتر أبي أحمد زين كساقسو سرابيتون ودابين كم تفترة حبريتاتات وجينيرو نابلومي أبزو قحليتي مس سراويت فدرال نايتيبيا تسليفهم كالوسو زوتونحو ويكامس فدرال تقتيبهم تونحو تولتي كل العفر مسعدكم نابت تمسريتو زركب زلو حدش ودابي أنتر أبي أحمد كم زتتنبرون كابتا كل زيناتات تجرق حنيرو لومي أماسيون أبزون كل تزتبهال نايكل العفر نايتيبيا أنتر أبي أحمدن بسبب سلطاناتون منقصون تقاومتات تولعو خمزليو مس فيديو تسنيو حبريتات زرقحو زركب زلو إذا فيديو تخطاتلوا كبرى تغطاتلتي كم زاب زي فيديو كنكتاتلون كنعزبون زيسانحنا إذا زقبر زلو تقامتات
አንጻር አብይ አሕመድን ንሱ ዝገብሮ ዘሎ ምንቅስቃሳት ኣብታ ክልል እዩ አብይ አሕመድ ናብ ኤርትራን መንግስቲ ኤርትራን ክፍትነ ይብለሉ ኣብ ዘሎ እዋን ንክልል ዓፋር ወተሃደራዊ ማዕስከራትን መንጠር ባይታ ክጥቀመሉ ፈተነታት የካይዳሎ ህዝቢ ናይታ ክልል ግን አንጻር ዓቲቁ ከምዛ ዓይነት ምንቅስቃሳት የካይዳሎ ኣብ ሓፀርቲ እዋናት መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ውሽጣዊ ጉዳያተይ ኢድዮት ብምባል ስርዓት ብልጽግና ከልቅስን መግለጺታት ከወፅን ክንዕዘቦ ኢና ንኤርትራን መንግስቲ ኤርትራን ዝተሓስበ ከምዛ ዓይነት ተንኮላት ናብኡ ተገምጢሉ ይርከባሎ ከምቲ እሾኽን ሓፃርያ ጉድጓድ ንፍሓርያ ዝበሃል ስርዓት ብልጽግና ዝፈሓረ ጉድጓድ ባዕሉ እናእተወዩ ዝርከብ ዘሎ ኣብ ውሽጢ ጅቡቲ ዝርከቡ ኢትዮጵያውያን መንግስቲ ጅቡቲ ሙሉእ ብሙሉእ ጉሒፍዎም ይርከባሎ ኣብ ክልል ዓፋር ካ ሕጂ ከምዛ ዓይነት ክስተታት ተኸሲቱ ይርከባሎ እዚ ኸ ንስርዓት ብልጽግና ዓብ ጽፊዒት ኮይኑ ዝርከብ አንጻር ሻዕብያን መንግስቲ ኤርትራን ምትህልላኽ መሬትን ላላውነትን ኤርትራ ክትንክፍ ምባል ክሳብ ክንደይ ከቢድ ሳዕቤናትን ዋጋን ይኽፈል ስርዓት ብልጽግና ቀስ ብቀስ ብመቐስ ጽቡቕ ገይሩ ክፈልጦን ክርድእን እዩ እዚ ኣብ ክልል ዓፋር ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ምዕባለታት ንዓናኒ ኤርትራውያን ኣቃሊልካ ዝረአ ኣይኮነን ንስርዓት ብልጽግና ኻ ዓብ ክሳራታት ኮይኑ ዝርከብ ስለዚ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ክልል ዓፋር ዝገብሮ ዝነበረ ምንቅስቃሳት ድሮ ብተወለቲ ናይታ ክልል ከምዛ ዓይነት ተቃውሞታት የጋጥመሎ ዝወዝዑ ተወለቲ ናይታ ክልል ሰራዊት ፌደራል ኣብ መሬቶም ዝገብሮ ዘሎ ምንቅስቃሳትን ምድኳን ወተሃደራዊ ማዕስከራትን ኣይተቀበሉን ኣሎ ስለዚ ስርዓት ብልጽግና ብክልል ትግራይ ተጠቂምካ ናብ ኤርትራን መንግስቲ ኤርትራን ሓሲብዎ ዝነበረ መደባት ክፈሽሎም ከሎ ሕጂኻ ብክልል ዓፋር ዘካይዶ ዘሎ ምንቅስቃሳት ከምዛ ዓይነት ተቃውሞታት እናጋጥመዩ ዝርከብ ዘሎ ፍሽለት ኣብ ርእሲ ፍሽለት ውርደት ኣብ ልዕሊ ውርደት ዝስከም ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ብዝተፈላለየ ሸነኻት ናይታ ሃገር ብኩናትን ወረኩናትን ተኸቢቡ እተን ሰላማውያን ዝነበራ ክልላቱን ሕጂ አንጻሩ ከምዛ ዓይነት ተቃውሞታት እናካየዳ ይርከባሎ ኣብ ክልል ዓፋር ከምዚ ክንገልጾ ጸናሕና አንጻሩ ተቃውሞታት ይካየዳሎ ብወገን ክልል ሶማሌ ናይ ኢትዮጵያውን አንጻር ስርዓት ብልጽግና ሓያል ተቃውሞታትን ምንቅስቃሳትን እናተበጋገሰ እዩ ዝርከብ ዘሎ ኣብ ክልል ኣምሓራን ኦሮሞን ዘሎ ኩነታት ኩሉ ግዜ ከምቲ ኣብ ዜናታት ንጽብጽቦ ሓያል ኩናት እዩ ዝካየድ ዘሎ ብወገን ክልል ትግራይ ዘሎ ኩነታት እውን ናይ ግዜ ቦምቢ ተጫዊዱ ዝርከብ ዘሎ ኢትዮጵያ 360 ኩናትን ወረኩናትን ዓብሊልዋ እዩ ዝርከብ ዘሎ እዚ ስርዓትካ መወዳእቶ عمرو زحصل الأوان رحق أيكونن كبرات تخاطلتي فنكل إير ميدا إكسترا نلومشة تعداليز نبوركو كلتا أجد دستزيانات إذا خطكاتات الوطن حكومي زمسل نيرو صباح بكال مدبات كساب النراخب سلام وسناي عبد الله غمو بروكم شد كريم يا سيدي بارك يتمير فنكل إيري ميديا سوايت أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة